عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. يلا بينا نعمل طبق عدس كده وحلو، وكمان نعصر عليه ليمون كده وهيكون شوربة عدس زي العسل. وكمان نعمل بتنجان بالدقة ونعمل عيش التوست كده ويكون أحلى شوربة عدس. يلا بينا نشوف الطريقة ونشوف المكونات. اول حاجه، لو انت لسه جديده معايا في القناه ما تنسيش تحط اللايك واشتراك لقناه وفاء خالد عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا نشوف مكوناتنا. معايا ربع كيلو من العدس غسلاه ونقعاه في الميه. ومعايا ايه بقى من الخضار؟ يلا بينا نشوف. معايا فصين من التوم، كل حاجه اقطعها مكعبات. قرن فلفل الوان، معايا جزرتين تقطيع جوليان، معايا طماطميه كبيره متقطعه جوليان، معايا بصلايه كبيره، معايا قرن شطة على حسب الرغبة لو انت حابة يكون سبايسي، ومعايا ورق لوري، ومعايا ملح وفلفل وكمون وكزبرة. معايا حلة على النار كده، حطيت فيها نص الحلة مية وسبتها تغلى. أول حاجة نحط معانا التوابل، الملح والفلفل والكمون والورق اللوري، هنا هيحسن من مذاق الشوربة أو من طعم الشوربة. ننزل بقى بالخضار، ويا ريت ما نكترش أكتر من الجزر والفلفل والطماطم علشان نحس بطعم العدس ويكون طعم الشوربة بتاعتنا حلو. وكمان العدس ده قيمة غذائية لأطفالنا، يا ريت حتى ما نستهدروش أو إن احنا ننساه، يعني كل مدى كده نفتكره. يلا بقى نسيب الحلة تغلي لمدة 10 دقايق على نار عالية، وبعد كده هنوطي عليها النار لحد لما يستوي كده بالطريقة كده يكون استوي. أول ما تلاقي العدس حدد منك على حروف الحلة كده اعرفي ان العدس بتاعك استوى. تاني حاجة بعرف ان هو استوى ازاي؟ بمسك الجزراية واقسمها كده بايديا، لو اتقسمت معايا بسهولة يكون العدس بتاعنا يكون استوى. يلا بقى بينا نطلع ورق اللوري ونمسكه نضربه ضربة محترمة. لو انت عندك هاند بلندر او عندك خلاط نضربه ضربة كويسة كده، ضربة بالتناس. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ما تنسناش في اللايك عشان نوصل ل1000 مشترك. خلاص بقى صفيت العدس، وده كان العدس الموجود. فاضل مني حبة كان تصافي بتاعه او اللي هو التقيل اللي فيه. هاخد شوية من العدس هو سخن اصفيه لحد ما يوصل معايا للحاجة البسيطة ديت، وكده ما كنش هدرت معايا من العدس كتير. معايا 8 كيلو من الشعرية. لو انت حابة العدس بتاعك يكون تقيل كتري من الشعرية، لو حابة يكون خفيف فانتي يعني الحاجة ديت بتكون على حسب المذاق بتاعك او على حسب ارادتك في الحاجة نفسها. هو انت عارفة المكونات وبايديك تقللي وبايديك تزودي. خلاص بقى الشعرية بتستوي بسرعة وبتتحمر بسرعة، فايديا ما بتتشالش من التقليب. خلاص كده انا كده هسيبه 4 دقايق على النار، وهطفي النار علشان خاطر السخونية مع الحلة استلس، فهتلاقي الشعرية استوت لان الشعرية ما بتاخدش سوا خالص. ايوه شايفين اللون؟ طب لونه اصفر كده ومزهزه من ايه؟ حطيت ذرة بسيطة من الكركم، ذرة. يلا بقى نعمل الطشة بتاعة العدس. معايا سمنة من البلدي، فصين توم، معلقتين سمنة، فصين توم، وطشة يعني لازم توم يكون معاه كزبرة. حط معلقة من الكزبرة يا سيد. شم بقى الريحة بقى اللي تحتك اللي هتطلع لك وايه، وتحسي ان الجو بتاع الشتاء كده والحاجات الحلوة بتطلع مع الروائح بتاع طشة الملوخية ديت وانتي في المطبخ يا سيدي. خلاص كده التومة كانت احمرت، هحطها على العدس كده وتكون الحلة بتاعت العدس بتاعتنا او شوربة العدس بتاعنا استوت. وخلاص بقى لما بتطفى عليه اول حاجة احنا بنحب ناكل الاكل كده هو نازل من على البوتاجاز على الغرف على طول، ما بحبش الاكل يتركن ونرجع نسخن الاكل تاني، تحس ان الاكل ده طعمه راح منه خالص. خلاص كده كان اخد الطشة بتاعتنا وطفيت عليه. خلاص كده هو سخن، فكده على الغرف على طول. والله طريقة العدس ديت، يعني أنا عمري ما كنت باكل عدس من يوم ما اتولدت غير لما
جربت ان انا اعمله، يعني كنت صغيرة اقول لا مش حلو، بس لما جربته ما شاء الله على الطعم بتاعه، ندمت ان انا ما كنتش باكل العدس ده من زمان خالص. وكمان يا ريت نعود اولادنا عليه علشان فيه قيمة غذائية كتير. يلا بقى معانا البتنجانية وكيس العيش، ونقطع العيش كده مكعبات صغيرة، والبتنجانة نقطعها شرايح ونحط له احلى دجة، ويكون بالمنظر الحلو ده. يا سيد يا سيدي، عارفين العيش عملت توست كده قبل كده معاكم، واكيد بدل عدس وبتنجان يبقى فيه بصل اخضر وكمان جرجير. الاكلة دي فظيعة. التوست ده ممكن تاكليه وتشربي شوربة العدس، او ممكن تغمسي بيه، في تلك الحالتين التوست ده بيديك طعم حكاية مع العدس. كده كل واحد ليه طبق من شوربة العدس، والعيش التوست ده موجود في النص، وانتي وإرادتك بقى عيشي. ما شاء الله على طعمه. يا سيدي كده الفيديو بتاعنا يكون خلص، ما تنسوناش في اللايك والشير ودعوة حلوة من قلبكم، ولكم كالمثل.